السلام عليكم. واش الدراري، واش الدريات؟ اليوم الدراري معكم عبدو فوق فيديو جديد، نهار جديد. خوتي اللي كما شفتوا في المقدمة ديال الفيديو، حاليا على الفلالس راه بخير، كلشي مزيان، كاين راه الجوع، خصنا هاد الماكلة. شوف السمانه الخوت امباريك هاي تعلم هادي على البرد، دائما كنسد عليهم بهاد الطريقة على البرد الخوت. اللهم بارك. السمانه الاولى الخوت، السمانه الثانية، اللهم بارك. كما كتشوفوا ها هما نتوى ولا الخوت، على ما بان ليا ما كاين حتى بيض باقي الخوت، ما بيض حتى بيضة. شوف زين صاحب شي سرد. نتوما الخوت ما كاين حتى بيض باقي، ما بيضوش شنو باقي، ما بيضوش الخوت. شو هما الخوت، كاين حتى بيضة اصلا باقي ما داش نهار عندهم باش يبيضوا، وتلعب كينقب. هادي شوية مبقاتش كتخاف، شوية بقات كتخاف هذيك شوية الخوت. ان شاء الله دابا نحط ليهم الخوت معاك. اش كيبان ليكم خوت؟ السمان البيضاء ما عرفتش باغا دير الخوت، خاصني نجيب لهم سيكالي. نمسك هادي من الخوت. اللهم بارك. شافوني هاز لي بواطه ديال المتابعين. واش الشلوف هذا شليه غادي نعمروها الخوت بعد الخوت. ما نشوف لا التابعين. خوت كما كتشوفوا اللهم بارك خوت. جبت الطاجين ميك ما تدخل هذا خوت اللهم بارك. كما كتشوفوا كيشربوا في الماء، حيد حيد طلق هادشي. الا كملوا شربكم في الماء وما تبرطونيش. اجي خوت خالي اللي كتجيب ليهم خوت الرقد عليهم اللهم بارك. لو عايشين دابا بالنخاله، ملي جاتني النخاله صافي نسيت لهم السيكالي. غيشوف السيكالي بغا يولي يجيب بحال شي كنز بحال نهار العيد. هادي تقريبا تكمل ليا حتى نهار العيد. هادي راه باقي شحال من ميكا وبارك. نتوما الخوت الناس ديالنا اللهم بارك كبير هو على حل حل. اليوم العطلة نهار خاوي، ان شاء الله ما غادي نزيد لكم حتى يوم على الكتكوت. خوت شوفوا اللهم بارك السمان عند الاخ زكريا خوت. ها هو السمان عندو خوت، شوفوا عشاتو كي دايرة. ها هو هبط قال لي ديال الحجرات ودرتهم الشهور خوت اللهم بارك. صار عليهم العشة عليا الصراحة، عليهم واحد العشة ناضية، نحاولوا نهزو هادي يا خوت. خوت الاخ زكريا غادي يمشي يسافر ان شاء الله. ان شاء الله انا غنولي مقابل ليه العشه ديالو السمان ديالو الخوت. ان شاء الله غتبداو تولعوا معانا مع السمان ديالو عشتو الخوت دائما ان شاء الله باذن الله. نشوفوا الفلاس رقدت ليهم، نحاولوا ندخلوهم الخوت حتى حنايا هنا دابا الفكرة ديالنا ماشي نطاقهم يسرحوا، انا نديروهم الخوت وان شاء الله غنجمعوا هاد البلاصة. اول حاجة الخوت هي. هاي نحطو ليهم الطاجين هنايا والما غندخلو لهم، ما غيدخلوها الخوت باش خوت الله مبارك كنشدو عليه. خوت خليهم بحال هكايا باش ندير لهم هادشي. نحاول نجمع شي حوايج الخوت. الشطابه حيد لهم هادي ونخشي الخوت هادي من هنا الخوت الله مبارك. مشي من هنايا الخوت. الخوت كما كتشوف اما بارك الخوت دابا الفلاس فرحانين. جمعوا لهم هادي، جمعوها هنا ان شاء الله، نقلوهم كيف العادة بالحجر. مبارك الخوت فلالس ديالنا الله مبارك. نجيب طلع الى اخير على السمان ديالنا. السمان الخوت شي كيشرب شي كياكل. الله مبارك ديال العش ديالهم خلي عليهم بحكا باش تدخل لهم الشمس الخوت ياخذوا فيتامين دي باش يوليو بيضوا لينا بعد يومين الخوت. حيت باقي ما وفوش على هاد البلاصة اللي قالت لهم اصلا هما باقي جداد. خوتي غيسهل الفيديو ديالنا. عجبكم التوصل خليو لايك اشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد، وتخليو شي تعليق ولا شي فكرة على الفيديو الجاي. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد.